انت تشتغل تاكسي؟ لا. لا. لا لا، ما اشتغل تاكسي، عسكر عسكر. يعني انت مو انت اغلب السيارات الشارجرات الخصوصي عسكري. توقف يم جراج بغداد تشتغل تاكسي. لا لا، ما ناخذ. شو تقول لهم هذول؟ ما يصير تاخذ رزق غيرك طبعا. تاخذ رزق غيرك. إيه. هذا وياك نفر شنو؟ لا لا لا، قرايبي. بس شوية عمي، شوية استعجل السيارات. جهال واقفين خطيه. جيت من الدوام. الله يسلمك. شوية استعجل، حلو واقفين. يلا يلا، حتى ما خليت تنزل. قول يا الله. والله ما يشبه قرايب. لا. شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ وينك؟ شو اسمه هذا صاحبك؟ شو اسمه؟ اول شيء يعني جوارينا. ادري قرايبك. شو اسمه؟ شو اسمه؟ صباح. صباح؟ نعم. شو اسمك انت؟ صباح؟ حبيبي. نعم. هذا اللي بصفك قاعد احد منتسبي مديرية مرور كركوك. نعم. يلا انت تشتغل تاكسي، اطبق سيارتك قدام، هذا منتسب ويانا. يلا اطبق سيارتك قدام. انت تشتغل تاكسي؟ لا لا، ما اشتغل. ما تشتغل لا تاكسي؟ واذا طلعت تشتغل تاكسي؟ والله ما اشتغل. اذا طلعت تشتغل والله ما اشتغل. هسه اسالك، اذا احجز السيارة. احجز السيارة. احجز السيارة. شنو سيارتك؟ هاي بالرصاصيه؟ لا بالرصاصيه. يلا حماد ونون. ليش تطلع صديقي؟ اطلع شوف ليش تطلع؟ يلا طلع 5. ها؟ 5 اطلع. 5 اطلع. منو هذا وياك تاكسي نفر؟ لا لا. قاعد. صاحبي وصل بغداد. اي. وصل بغداد؟ اي، ماخذها لبغداد. شو اسمه صاحبك؟ هنا. انت شو اسمه صاحبك؟ شو اسمه؟ ها؟ شو اسمه هذا؟ هو لقيته هنا واخذه وياي. عجيب، هسه هو مو صاحبك، هسه صاحبي انا اعرف اسمه واسم سيد ابوه. القران طالع من البنزين اخذه وياي بس على مود البنزين. شو اسمه صاحبك؟ شو اسمه؟ هو لقيته بباب الجراج، قلت له تعال صعد على مود البنزين فقط، بس على مود البنزين بالقران. يعني انت تشتغل تاكسي؟ لا والقران ما اشتغل، والحسين خصوصا. دقيقة اسمعني، هذا صاحبك تعرف شو اسمه؟ سيدي بالقران اخذته على مود البنزين بس. جاوبني، تعرف اسمه؟ ها؟ ما تعرف اسمه؟ لا، باب الجراج. لا انا راح اقول لك منو هذا، احد منتسبي مديرية مرور كركوك. تشتغل تاكسي انت؟ لا لا. لا عاد. لا لا. وشنو هذا النفر وياك؟ صديق رايحين للمعارض. للمعارض؟ أيوة. وين اكو معارض بالصبح صباح؟ واحنا شغلنا بالمعارض سيدي. ها؟ شغلنا بالمعارض. زين، شنو تقول سيارات الخصوص اللي جاي تشتغل تاكسي وتاخذ نفرات تاكسيات تجيب؟ يعني هذا رزق المسكين، هذا رزق على التاكسي. اكيد. الاوبامات الخصوصية والشارجرات جاي تشتغل تاكسي. شنو رسالتك لهم؟ والله سيدي شو اقول؟ يصير؟ والله ما يجوز هذا الشيء. ما يجوز. لا. هسه لو انت اذا تشتغل خصوصي، بس انا احس بيك انت تشتغل تاكسي. والله جايين من بغداد جايبين السيارة نريد نبيعها. انا سئلك مو نفرات. ها؟ اذا سئلك مو عبريه. شو اقول؟ ده صديقي. هذا صاحبك شو اسمه؟ باران. باران؟ ايه. اكيد؟ طيب هويته وخلي يشوفه يتاكد. لا انا اقول لك شو اسمه، هذا احد منتسبي مديرية مرور كركوك. انت تشتغل تاكسي. يلا اطبق سيارتك قدام. يلا يلا صديقي اطبق سيارتك قدام. تشتغل على الخط تاكسي؟ خصوصي؟ يعني ما تشتغل تاكسي؟ لا ما اشتغل. لا هذا من وياك؟ ولا صاحبي انا والله سيارة نشوفها. تاخذ سيارة؟ ايوه نشتري سيارة. هذا صاحبك؟ أيه؟ شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ باران. باران. ها؟ باران. باران. كردي. باران كردي ما اعرف يعني. شلون صاحبك وما تعرف اسمه؟ بارون. بارون اقول لك اسمه. بارون لو باران؟ باران. باران انا يعني ما اعرف اللفظ هاي. يعني انت ما تشتغل تاكسي؟ لا لا والله اكيد؟ لا والله. واذا طلعت تشتغل تاكسي؟ لا والله. سيارتك خصوصي ما يصير تشتغل تاكسي. لا والله تاكسي. هسه هذا الولد صاحبك شو اسمه؟ باران. لازم نشيل هاي البنية. وين ام جماعتك؟ وين؟ هناك. هناك؟ قلنا انت مكلف شكو واحد ما يريد يروح وياك. لا انا اقول لك شو اسمه. هذا احد منتسبي مديرية المرور. يلا اطبق سيارتك قدام. احد منتسبي مديرية مرور كركوك. هسه انت تشتغل تاكسي، اطبق سيارتك قدام. يلا يلا. هاي الاجازة. ايه بعد اليومين مو؟ اعطيني السنوية. هاي السنوية. باسمك؟ باسمي. احسنت. شنو تشتغل تاكسي حضرتك؟ يعني ما تشتغل خط؟ لا لا يا اخي. وسيارتك خصوصي، اذا تشتغل تاكسي حتى شنو رايك هذول اللي يشتغلون تاكسي؟ هذول السواق اللي يشتغلون تاكسي خط بغداد، الاوبامات، التاهوات، الكذا، سيارته خصوصي. والله يعطوهم ارقام احمر حتى يدخلون بالجراج. ما يخالف، ليش ما يبيعها يشتري رقم احمر؟ لازم انت تشتغل تاكسي. انا لا، ما انا سيارتي مال تاكسي. والعاد هذا شنو وياك؟ لا صديقي هذا طالع صديقك؟ للصنعه. هسه؟ شو اسمه هذا صديقك؟ هذا احمد. ها؟ احمد؟ إيه. متاكد صديقك؟ إيه. لا، انا اعرفك عليه، هذا احد منتسبي مديرية المرور. يلا اطبق سيارتك قدام. إيه. اجازه عندك؟ إيه، عندي إن شاء الله. اعطيني اجازه سنوية. عندك وكالة؟ عندك وكالة؟ عقد هذا إيه، لا نعم. وكالة. اي، مو قاعد نسوي هاي هزه، هاي كاملة هزه. انت تشتغل على الخط؟ لا. ما تشتغل لا. على لا، على الخط. الخط بس هو حول السياره. يعني قصدي سيارتك خصوصي، تشتغل تاكسي؟ لا، ما اشتغل تاكسي. اكيد؟ اكيد. لا، هذا النفر شنو ياك؟ هذا صديقي. لا، ما تجي، ما تجي. ما شوي استعجل، الجهاز من زمان واقفين. ما خطيه. اي والله. هسه ما يطلع لك. طلع لي مني من نفق. في مال سوران. صديقك؟ اي نعم. يعني شلون نعرف صديقك لو لا؟ شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ شلون صديقك وما تعرفه؟ بس بالك يمي. العفو. شلون صديقك وما تعرفه؟ من اخذته؟ منين اخذته؟ من انا. يعني انت ما تشتغل لا. تاكسي؟ اكيد؟ اكيد، هاي واحد الهزة جديده، هذا سوى حول السياره. هذا اللي بصفك ما تعرفه؟ لا، ما اعرف. تعرفه لو تقول صديقي، لا، صديقك ما شو اسمه؟ ما اعرف والله. هذا انا اعرفك على هذا اللي بصفك، هذا احد منتسبي مديرية المرور، مديرية مرور كركوك، تمام؟ هسه انت تشتغل تاكسي، ليش؟ سيارتك خصوصي، بيعها وخذ لك تاكسي، صعب. تمام؟ تدلل. يلا اطبق سيارتك قدام.